وكان لازم وقبل ما نبتدي حكايه اكون عامل حسابي لصدمه ونهايه، واحرص منه واسال عنه ناس عارفاه، واشوف نواياه مش امشي وراه على عمايا. بناقصه اصلي مش نقصه، ده حتى مشاعري دي نقصوا، ده هيطلع وقد نقصوا عليا وليه. عرفته كنت مش عارفه، عيوبه بانوا واتعرفوا، ما شفتش حد من طرفه بيشكر فيه.